السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل يطرح عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية في الوقت الحالي، وكذلك عن الحرب الدائرة أكيد بين الولايات المتحدة الأمريكية وإيران. هل هذه الحرب سوف تؤثر على مسار الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ هل ممكن أن المهاجر، سواء المهاجر الذي سوف نحسبه من المهاجرين القدماء، سوف يتأثر بهذه الحرب اقتصاديا إلى غير ذلك؟ هل المهاجرين الجدد سوف يتأثرون بهذه الحرب وتداعياتها؟ إذن نؤكد بأنه الحرب الدائرة حاليا لن تؤثر بتاتا عن مسار الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هذا على كل الأصعدة. هذا لكي تطمئنوا ولكي تضعوا القلق جانبا. نعم، هناك تداعيات اقتصادية ممكن أنها تطرأ، ولكن ليس بدرجة كبيرة على الاقتصاد الأمريكي، لأن الاقتصاد الأمريكي يظل ثابتا. الاقتصاد الأمريكي هو المهيمن على مستوى العالم، ورغم أن هناك تداعيات وممكن أنه هذه الحرب تتطور مستقبلا، ورغم هذا فمسار الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية سيظل مستمرا. بالنسبة لمصالح الهجرة ستظل مستقرة، تشتغل على دراسة الملفات التي تعنى بالمهاجرين بالولايات المتحدة الأمريكية الذين يريدون التقديم على شمل عائلتهم بأمريكا. بالنسبة للتأشيرات المتعلقة بالفيز التي نحسبها مثلا على سياحة ودراسة وعلاج وزيارة إلى غير ذلك من هذه التأشيرات، لن تمسها أيها مشاكل متعلقة بهذه الحرب. إذن الأسئلة التي تطرح لمس فيها بأنه هناك تخوف عن مسار الهجرة إلى أمريكا، عن مسار إقامة المهاجرين بالولايات المتحدة الأمريكية، عن مسار ممكن أنه الحرب تتطور وتتوسع، ممكن أنها تمس بالهجرة إلى أمريكا. نؤكد لن تمس تداعيات هذه الحرب الدائرة حاليا. ونؤكد بأن الولايات المتحدة الأمريكية هناك حليف آخر وهو إسرائيل، وإسرائيل هي المعنية بالدرجة الأولى بالحرب مع إيران. أما بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية أكيد لديها تدخل، والتدخل هو واضح يعرفه الجميع، لأن الولايات المتحدة الأمريكية تظل من بين المقربين إلى إسرائيل، وهي حليفة لإسرائيل على كل الأصعدة، هذا للتأكيد. ونتمنى أن هذه الحرب أنها تمر مرور الكرام ولا تتوسع، لأنه هذا ليس لصالح على العموم، لصالح المجتمع والعالم بأسره. هذا ما نتمناه، ونتمنى أن تتم الحلول دبلوماسية بدون إراقة دماء، بدون أنه نجد الأخذ والرد ما بين إيران وهناك أكيد دول بالخليج إلى غير ذلك. لا نتمنى أن تتوسع هذه الحرب، لأن هذا ممكن أن يضر بالمجتمع العربي، وكذلك يضر ببلدان أخرى، ممكن أنه يمس باقتصاد عالمي طارئ، وهذا ما نتمناه. إذن بالنسبة للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، نؤكد من جديد ستظل مستمرة رغم
أن هناك مشاكل طارئة، وهذا أكيد تشتغل عليه وزارة الدفاع الأمريكية. أكيد وزارة الدفاع الأمريكية تظل مستقلة عن وزارة الخارجية الأمريكية. وزارة الخارجية الأمريكية أكيد لها كلمتها، وكذلك لها تنسيق محكم مع وزارة الدفاع الأمريكية، ولكن رغم هذا الهجرة هي تابعة ونسطر عليها لوزارة الخارجية الأمريكية. هناك قانون هجرة أمريكي يظل كافلا أو يكفل كل ما يتعلق بحقوق المهاجرين بالولايات المتحدة الأمريكية، يكفل يعني الملفات المقدمة لدى مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، ويكفل كل من يريدون التقديم على تأشيرات باختلاف فئاتها للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد السفر هو ساري المفعول مستمر. سبق لي أنني قمت بتنزيل برنامج أمس وضحنا بأن السفر هو مفتوح وليس هناك من مشكل، إلا للذين هم لديهم تعليق لإصدار التأشيرات لهم، وهناك بلدان قد تم حظرها وحظر مواطنها للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية إلى إشعار آخر، وهذا عائد لقرار ترامب. إذن للتأكيد من جديد، نتمنى أن الإخوة والأخوات الذين يريدون التقديم على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية لا تقلقوا من هذا الشأن. ممكن أن تقدموا لأهلكم بأمريكا. بالنسبة للإخوة الذين هم مقيمون ومستقرون بالولايات المتحدة سواء القدماء أو الجدد، لا داعي للقلق، أنتم مؤمنون. قانون الهجرة الأمريكي يكفل لكم إقامتكم التي تظل محترمة بدون مشكل، رغم أن هناك مهاجرون إيرانيون أكيد هم لديهم إقامة دائمة بالولايات المتحدة، ومنهم من لديه الجنسية الأمريكية، ومنهم من يستثمر بأمريكا. أكيد سوف نجد البعض من الإيرانيين قد لا يريد هذه الحرب أن تتطور، يريد أن الأمور تمر مرور الكرام بدون أنه يطرأ مشكل لمساس إقامتهم، يعني وكذلك لمساس الجنسية التي تحصلوا عليها كجنسية أمريكية. هذا ما لا نتمناه للإخوة من إيران. ونؤكد بأنه الحرب لها شنآن، وهذا الشنآن سوف نجد فيه أخذ ورد أكيد ما بين إسرائيل وما بين يعني إيران. وأكيد الولايات المتحدة الأمريكية تظل وسطا، ولكن لديها تدخل لأجل كما وضح الإعلام والأخبار لأجل أنه ممكن تغيير الحكم أو النظام بإيران، وهذا ليس بالسهل والهين. المهم على العموم نتمنى أن تمر هذه الحرب مرور الكرام، ونتمنى أن لا تتوسع أكيد لكي تظل الهجرة وكذلك الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية يظل مستقرا بدون مشاكل، لأنه أكيد التداعيات ممكن أنها تتطور مستقبلا، وممكن أنها تمس بأشياء لا تحمد عقباها. هذا ما لا نتمنى. ونقطة كذلك مهمة بالنسبة للإخوة المهاجرون الإيرانيون المسلمون، أكيد سوف نعتبرهم إخوة لنا بحكم أنهم مسلمون. أكيد الإخوة من إيران هم يتعاملون معاملة طيبة، هذا للتأكيد، وهذا عن تجربة. سبق لنا أن تعاملنا مع إخوة من إيران معاملتهم طيبة إلى غير ذلك. وأغلبية الإخوة الذين هم مقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية يريدون الأمان، الاطمئنان، واحترام حقوقهم، أي احترام إقامتهم الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية بدون
المساس بإقامتهم أكيد، والتي تعنى بالجرين كارد وكذلك بالجنسية التي تحصلوا عليها. ونتمنى كذلك للشعب الإيراني أن تمر عليهم هذه الحرب مرور الكرام، ونتمنى كذلك أن لا تتوسع هذه الحرب ما بين إيران وكذلك ما بين دول الخليج العربي، سواء قطر والإمارات والسعودية والكويت والبحرين إلى غير ذلك. نتمنى أن هذه الحرب أن لا تتطور وتتوسع، لأنه هذا ليس لصالح الإخوة العرب، هذا للتأكيد. ونتمنى أن يعيد الرئيس ترامب يعني سياسته إلى بر الأمان، أي ممكن أننا نرجع إلى دبلوماسية مستقرة منظمة لأجل أنه هذه الحرب تقف، لأن الحرب دائما تأتي إلا بالويلات وتأتي بالمشاكل. ولو أنها تصيب بلدا واحدا ممكن أنها يعني تداعياتها تصيب بلدان أخرى اقتصاديا، هذا للتأكيد. إذن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية نؤكد بأنها بخير وهي مستمرة، ليس هناك من مشكل، فقط نتمنى أن هذه الحرب أن تقف وكذلك أن تتوقف، ولكي لا تتطور وتتوسع. وأكيد نحن جميعا وأنتم كذلك تريدون أن يحل هذا المشكل حل دبلوماسي سياسي يتدخل فيه رجال أكيد عقلاء، لأن الحرب كما وضحنا وأكدنا لا تأتي إلا بالويلات على الشعوب. هذا ما نتمناه للتأكيد من جديد. بالنسبة للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية لن يمسها أيها مشكل رغم تداعيات هذه الحرب التي لا زالت مستمرة، ونتمنى السلام للكل بدون استثناء، سواء للإخوة بإيران والإخوة الذين هم بالخليج، قطر، الإمارات، السعودية، كذلك البحرين والكويت. هذا ما نتمناه لكل إخوتنا العرب والمسلمين، ونتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة ممكن وضعها كتعليق عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.